السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة فاطمة القري. ان شاء الله اليوم غنعدلو معكم بريوات ديال الفول السوداني اولا البيان، كل واحد وشني كيقول له. ان شاء الله غندخلو البيان ديالنا يتحمص في الفران ونرجعوا عندكم نكملوا باقي المراحل. دابا غنطحنوا البيان ديالنا في Moulinex ونرجعوا باش نكملوا العناصر الاخرى نعملوها مع البيان ديالنا. ملي كنطحنوا، عندي هنايا كيلو ديال البيان غنطحنو وغنعمل معاه 500 غرام ديال السكر، وعاد غنعاودلو الطحنه الثانية. دابا يعني كنطحنو عادي بوحديتو، ومن بعد ملي غنعمل له 500 غرام ديال السكر سنيده، عاد غنطحنو الطحنه الثانية. دابا كنطحنوه غير بوحديتو عادي. بقاو معايا ما تمشيو فين. هانتوما الحبيبات ديالي، احنا طحنا الفول السوداني. دابا ان شاء الله نعملو معاه السكر سنيده 500 غرام، كيلو ديال الفول السوداني مع 500 غرام ديال السكر حبيبات سنيده. كنخلطوه وكنطحنو النوبة الثانية. نطحنوه ونرجعوه. كنطحنوه السكر على هذا الشكل هذا. كنعملو واحد الملعقه ديال القرفه، ها هي. كنعملو شوية ديال المسكه حره، كنكونوا déjà عملناها طحناها مع السكر glacé. نعملو شوية واحد شوية ديال كليكوز، ملعقة صغيرة، هي باش كتعطينا ديك التعليكه. ها هي ملعقة صغيرة فقط. كنعملو الزبدة المذابه حتى كترجع لنا noisette على هذا الشكل هذا. كنعملو 6 ديال المعالق، حيت عندنا كيلو كنعملو 6 ديال المعالق. ومن بعد كنعملو 6 ديال المعالق ديال المزهر. ستة ديال المعالق، وكنخلطوا العناصر مع بعضها. كنجمعوها وكنبقاو نكوروها قد هيدا والحجم اللي عجبكم نتوما اللي بغيتو. كنكوروها وكنمشيو نقطعوا الورقة ديالنا ونبداو نشكلوها على شكل بريوات. نعملو بريوات ديالنا عاديين. كنشدو الورقة ديالنا، هذه الورقة ديال الربو، يعني الورقة spéciale مزيانه. كنقطعو هي ديك الحاشيات اللي كيكونوا. زايدين. كنقطعو هيدا بهاد الطريقة، ما بغيناش نعملو دوك البريوات كبارين، غنعملوهم صغار شوية كيجيو بريستيج هيداك حسن. كنعملو عبار واحد، كنمشيو على الاولانية وكنقطعو، كتجينا هيدا سهلة. هكذا غنبقاو مستمرين ونرجعو. انا الحبيبات ديالي كنعملو الطحين بالماء باش كنشدو به البريوات ديالنا، كنعملو الكويره ديالنا هنايا ايوا كنطويو البريوه ديالنا على هذا الشكل هذا. هاد القنوته كنشبروهم بيدنا هيدا، هادي عاود كنشبروها هيدا، كنتكيو عليها ونعملو هيدا، هادي الماج هيدا، وكنلويو البريوه ديالنا على هاد الشكل هذا وكنشدوها بهاد الطريقة هادي. هيدا كندخلوها كنثبتوها مزيان، كنثبتوها وكتجي على هاد الشكل هذا. نعاود معكم واحدة اخرى هكذا، كدوروها هيدا على هاد الشكل هذا، كتسكيو هنايا وكتلويو البريوه ديالكم وكتشدوها بالطحين والماء فحال اللي سبق لي وريتكم قبيلة. هيدا بهاد الطريقة هادي كتشدو البريوات ديالكم كتثبتوهم باش ملي كيطيبوا في الفران اولا كتقليوهم ما يتفتحوش. هيدا بهاد الطريقة. غنستمروا بهاد الطريقة هادي حتى نساليو الكمية اللي عندنا. انا الحبيبات ديالي ها هما البريوات ديالنا كيفاش جاو معسلين وروعه، جاو كيذوبوا في الفم ما شاء الله كيفاش جاو. نتمناو تعدلوهم وتجربوهم ان شاء الله، يجيوكم غزلان وبالصحه والعافية، ورمضان كريم وكل عام وانتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.